الخطوة الثانية في إنشاء قناة على اليوتيوب. مساء الفل، ازيكم؟ الاخبار عاملين ايه؟ في الفيديو اللي فات عرفنا على اول خطوه في انشاء قناه اليوتيوب، وهي ازاي تنشئ ايميل جيميل متامن صح. لو لسه ما شفتوش هسيبه لك في الاي اللي فوق واللينك بتاعه في الديسكربشن. وفي فيديو النهارده هنتعرف على الخطوه الثانيه وهي ازاي ننشئ القناه ونتعرف على الاعدادات بتاعتها واحده واحده مع بعض. اول حاجه هنبقى عاملين تسجيل دخول بالجيميل اللي انشأناه في الفيديو اللي فات. هنبدا دلوقتي ازاي ننشئ قناه اليوتيوب ونتعرف على الاعدادات بتاعتها واحده واحده. هفتح اليوتيوب في صفحة جديدة. طبعا عشان انت عامل تسجيل دخول فهو جابهولك على طول على اليوتيوب، فهدوس على علامة الاف او علامة الصورة اللي هيبقى مكانها الصورة. انا ما حطيت الصورة لسه. هدوس عليها وهدوس كرييت تشانل. هيقول لي اختار اسم القناة اللي انت عايز تكتبه بيه، وبعد كده لو عايز ترفع صورة ليها، مش عايز هنعرف بعدين ازاي نحط صورة. الاول هختار الاسم، وتاني حاجة هختار الاسم المعرف او الات والاسم بتاعك ده عشان الناس توصل لك بسهولة اكتر، وده بتحجزه لقناتك انت بس. بيبقى الهاندل ده او الاسم المعرف بالعربي بيبقى ده محجوز لقناتك انت بس. هدوس كرييت تشانل. بالطريقة دي انشأنا قناة اليوتيوب، وبقي في قناة على اليوتيوب اسمها فما ايوب، بس لسه ما عليهاش اي حاجة. هنبدأ بقى نخش على السيتنجز بتاعتنا ونظبط فيها. هروح ادوس برضو على علامة الصورة، برضو هختار يوتيوب ستوديو. يوتيوب ستوديو دي اللي بتعمل فيها كل حاجة، دي كل حاجة متاحة هنا. اول حاجة اللي هي الداشبورد. الداشبورد بيديك لمحة تفصيلية عن اخر فيديو او اخر مستجدات في القناة بتاعتك ككل. طبعا دي مش ظاهرة هنا او مش باينة معانا عشان احنا لسه ما نزلناش كونتنت على القناة دي. بعد كده تاني حاجة اللي هي الكونتنت، دي هتلاقي فيها كل الفيديوهات اللي انت نزلتها. الاول فيديو هتلاقيه اللي هو اخر حاجة انت رفعتها، هتلاقيها هي اللي موجودة اخر حاجة، وتحتيها الاقدم فالاقدم فالاقدم. البلاي ليست دي لو عايز تنشئ بلاي ليست تحط جواها الفيديوهات، او لو عايز تبص على البلاي ليست بتاعتك وتخش تحط لها مثلا ديسكريبشن كل واحدة. هننشئ نيو بلاي ليست مع بعض دلوقتي. هختار مثلا نيو بلاي ليست، هتكتب لها عنوان وتختار الفيزيبيليتي بتاعتها بابليك، يعني الناس كلها تشوفها ولا خاصة بيك انت بس. هكتب لها عنوان مثلا اكتب فوتوشوب توتوريال مثلا. الفيزيبيليتي هخليها عايزها برايفت ولا انليستد ولا بابليك. بابليك يعني عامة اي حد هيدخل القناة هيشوفها. برايفت يبقى خاصة بيك انت بس. انليستد يعني غير مجدولة اصلا. خليها طبعا بابليك وادوس كرييت. كده انشأ لي بلاي ليست جديدة اسمها فوتوشوب توتوريال. بعد كده اناليتكس، ده بيديك التحليلات بتاعة القناة ككل، وممكن تدخل بعد كده كل فيديو نشوف التحليلات بتاعته. بس دي من لما نرفع فيديوهات. هنا في قسم اسمه كومنت. قسم الكومنت او المنشن تجيك فيه الكومنت بتاعتك اللي جات على اي فيديو انت نزلته بس انت ما ردتش عليها لسه او لسه ما شفتهاش، فبتجيك في الحتة دي. هيلد فور ريفيو، ده اختيار متيحه لك اليوتيوب. ممكن انت تحدد كلمات او هو كلمات عنده افتراضية مسيئة، دي لو ظهرت في اي تعليق هو بيحجب التعليق لحد ما انت تراجعه وتدي عليه موافقة، يا اما يظهر يا اما لا. بعد كده سب تايتلز. السب تايتلز دي لو عايز تحط ترجمة او الكلام اللي انت بتقوله بيظهر من تحت في الفيديو. لو هو انجليش اليوتيوب بيترجمه وحده، لكن لو عربي لازم انت تضيف السب تايتل، سواء عايز سب تايتل انجليزي او عربي لازم انت اللي تضيفه. لكن هو لو انت بتتكلم انجليش اصلا، لو القناة بتاعتك انجليزي لغتها العامة انجليش، هو يحط لك سب تايتل اوتوماتيك مع نفسه. هنا الكوبي رايت، دي لو لا قدر الله جاك استرايكات او كوبي رايت حقوق ملكية، دي هتيجي طبعا منين؟ هتيجي لو انت استخدمت حاجات مالكش الحق انك تستخدمها او حاجات مش بتاعتك. لو مثلا جبت موسيقى مش بتاعتك، جبت فيديوهات مش بتاعتك، كل ده ممكن تاخد عليه كوبي رايت. فبلاش تجيب حاجات من بره، وهوريكم يعني مكان نجيب منه صوت دلوقتي او صوتيات او ساوند افكت بطريقه ليجل قانونيه من غير ما تاخد كوبي رايت عليه. المونوتايزيشن او اللي هي شروط تحقيق الربح او شركاء اليوتيوب اللي ممكن تشترك فيه. هتشترك فيه بس بعد ما تحقق الشرط اللي هو 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة، لولا ما يبدأ يفعل لك ربح او يتيح لك انك تفعل ربح على قناتك. التو ستيب فيريفيكيشن احنا مفعلينها من المرة اللي فاتت،
في حساب الجيميل. وزيرو اكتيف كوميونتي جايد لاين سترايكس، يعني انت ما تاخدش سترايكات، معناها انك ما تاخدش ولا سترايك في الكوميونتي بتاعت اليوتيوب او في قوانين اللي هو بيخالف قوانين اليوتيوب، ما تاخدش فيها ابدا. والتو ستيب فيريفيكيشن احنا مفعلينها من الفيديو اللي فات، وتحقق ال1000 مشترك وال4000 ساعه مشاهده، وبكده تقدر تفعل ربح فيما بعد. كاستمايزيشن دي اللي تعرف تظبط فيها اعداداتك وازاي تظهر قناتك للناس. اول حاجه اللي اوت الشانل تريلر فور بيبل هو هافنت سبسكرايبد، ده فيديو اللي هو بيبقى بدايه القناه من فوق، اللي هو تحت الصوره على طول، اللي بيشتغل تلقائي اول ما حد يدخل القناه. ده ممكن تحط واحد للناس المشتركين في القناة يشتغلهم أول ما يدخل، وممكن تحط واحد للناس اللي غير مشتركة تعريف مثلا بنفسك، تصور فيديو تعريفي عن نفسك وانت بتعمل ايه على اليوتيوب وتحطه للناس الغير مشتركين على اليوتيوب. يعني حد دخل قناتك ومش مشترك هيشتغل له ده، هتعرفه بنفسك فيه. أول اختيار channel trailer for people who haven't subscribed، دي للناس المشتركين، هتحط الفيديو ده أول ما يدخل القناة هيشتغل الفيديو ده على حسب انت عايزه ايه، وممكن تحط هو في الاثنين، يعني على حسب انت براحتك، دي حاجه ترجع لك انت. في تشارج فيديو فور ريتيرنينج سبسكرايبر، ده لو ناس غير مشتركه في القناه زي ما قلنا، لو حابب تحط فيديو تعريفي لنفسك انت بتعمل ايه على اليوتيوب، فلما يدخل يشتغل عشان يعرفهم بيه. طبعا انا مش عارف اضيف حاجه لان لسه ما رفعتش فيديو عليها، ما رفعناش فيديو على القناه الجديده دي، فمش عارف هتضيف حاجه. بعد كده فيتشر سيكشنز، بعد كده هتختار تقسيمه الفيديوهات بتاعتك على اليوتيوب. يعني بعد الفيديو الاساسي اللي قلنا عليه ده بيبقى فيه سيكشنز تحت بعض او اقسام، يعني بتحط كل بلاي ليست في قسم تحت بعضيها، انت بقى بترتبها على حسب اولويتك او على حسب انت عايز يظهر ايه للناس الاول قبل ايه. ممكن هقول اد سيكشن واختار سنجل بلاي ليست واختار الفوتوشوب توتوريال اللي احنا عملناها من بدري. لو عايزها هي تظهر الاول قبل البلاي ليست الثانيه، فهتمسكها كده تدوس عليها دوستين وتسحبها لفوق، بقيت هي في النص. عايز اسحبها فوق خالص، بقيت هي الاول، يعني الاول الفيديو الاساسي اللي قلنا عليه، بعد كده بلاي ليست بتاعت فوتوشوب توتوريال اللي انشأناها مع بعض، بعد كده شورت فيديو، بعد كده فيديوز. الاثنين دول بينزلوا ديفولت مع القناه، يعني انت عايز تمسحهم امسحهم، هم كده كده هيبقوا موجودين، بس انت مش عايزهم امسحهم عادي. لو عايز امسحها ادوس على الاوبشنز واختار ريموف سيكشن كده بقيت ما عنديش غير سيكشن الفوتوشوب توتوريال. الاول كده في الفيديو الاساسي، بعد كده قسم الفوتوشوب توتوريال او البلاي ليست اللي هنشأناها سوا. هنخش بقى على براندنج، ودي اللي هنضيف فيها الصوره المصغره، هنضيف فيها البانر او الكفر بتاع القناه، وهنضيف فيها الووتر مارك اللي بتظهر في الفيديو، اللي هي لو تبقى صغيرة كده على الجنب، لو دوست عليها بيطلع لك زرار الاشتراك في القناة. هو هنا عطيك مساحة كل صورة تبقى كام ميجا وابعادها كام في كام، عشان لو حابب تصممها او عشان يرضى يقبلها هو اصلا. هتدوس ابلود مثلا الصورة، هبدأ اختار مكان الصورة من الجهاز بتاعي وادوس اوبن وهتترفع على طول، واحدد طبعا الابعاد بتاعتها. وبعد كده البانر اختاره نفس الفكرة، بس طبعا هبقى مصمم طبعا وعامله بالابعاد اللي هو جاي لي عليها. اخش بعد كده على البيزك انفو، وبعد كده دي هتلاقي فيها الاسم والهاندل اللي هو قلنا عليه اسم المعرف اللي بتحجزه لقناتك، وبعد كده الديسكريبشن، عايز تكتب وصف لقناتك بقى او وصف انت بتعمل ايه على اليوتيوب، دي حاجة براحتك وتريحك انت. هتلاقي لينك القناة بتاعك، لينك القناة ده مهم عشان لو عايز تبعته مثلا لاصحابك، عايز تنشره على مواقع السوشيال ميديا بتاعتك عشان الناس تعرفك اكتر. بعد كده هختار لينكس، هدوس اد لينك، هكتب مثلا هنا هضيف مثلا بالشكل ده، هضيف اللينك يظهر باسم ايه، وهضيف اليو ار ال اللي انا عايزه. هقول ده مثلا ده البورتفوليو بتاعي، ده معرض اعمالي، او ده مثلا القناه بتاعتي، او ده حساب، او ده لينك التليجرام قناه التليجرام، او لينك الفيس اللي انت عايزه. وهتختار يظهر مثلا كام، اول 5 لينكات مثلا دول اللي يظهروا، هختار فيرست 5 لينكس دول اللي يظهروا. دي اقصى حاجه بتظهر ان هو 5 لينكات بس اللي بيظهروا فين، بيظهروا على الكفر او على البانر الكبير اللي احنا هنحطه للقناه، وبيظهروا على الجنب اليمين خالص، ولو عربي بيظهروا على الجنب الشمال. بعد كده هختار ايميل عشان لو حابين يبقى في تواصل مع الايميل، هضيف الايميل اللي انا عايزه والناس تبعت لي عليه لو هي حابه تكلمني. طبعا بعد ما اخلص انا تظبيط الاعدادات اللي انا عايزها بدوس ببلش عشان يحفظ الاعدادات الجديده اللي انا غيرتها.
هنروح بعد كده للمكان اللي قلت لكم نجيب منه الصوت او الساوند افكت اللي احنا عايزينه من غير ما يبقى علينا حقوق ملكيه، وهو الاوديو لايبراري. هنا الاوديو لايبراري اللي قلنا عليها او مكتبه الصوتيات بتاعت اليوتيوب دي بتتيح لك موسيقى وساوند افكت ببلاش من غير ما يبقى عليك كوبي رايت او تخاف من حقوق الملكيه ان يجيك سترايكات بسبب الصوتيات، لان دي كلها بتبقى فري. هنخش بعد كده على السيتنج ونبدأ نظبطها مع بعض. أول حاجة اللي هو جنرال اللي هو الديفولت يونت، وهنا بتختار العملة اللي أنت حابب تتحسب بيها، بتختار العملة اللي أنت حابب تتحسب بيها اللي هي US دولار، هي يونايتد ستيت دولار أو الدولار الأمريكي. لو أنت حابب تغيرها تدوس على دي وتختار العملة اللي أنت حاببها. أختار بعد كده شانل، وهنا بختار الكونتري بتاعتي او الدولة بتاعتي انا فين، او القناة بتاعتي هي اصلا فين، او انا بلدي فين. اختار مثلا هختار ايجيبت. وبعد كده الكيوردز دي اللي هي بتساعد قناتك، يعني لما تتكتب في البحث قناتك تظهر. يعني انت مثلا هتتكلم عن الفوتوشوب فهتكتب اي حاجة لها علاقة بالفوتوشوب، او في المجالات اللي انت هتتكلم فيها تكتب كلمات مفتاحية عنها. طبعا مهمة عشان قناتك تظهر اكتر وتبقى وتنتشر اكتر. هخش على Advanced Setting. هنا بيقول لك اول حاجة هل قناتك دي مصنوعة للاطفال، هتنزل محتوى للاطفال؟ فلو قلت له يس هتبقى قناتك مخصصة للاطفال بس، لو نو هتبقى للعام كلها. عايز اراجع الحاجة دي كل مرة هنزلها فيها، فكده هيطلب منك كل مرة هتبقى في اعداد زيادة. انا هدوس نو، انا مش هنزل حاجة تابعة للاطفال، فهدوس نو ان انا مش عايز الاعداد ده تاني. بعد كده الباقي دول هسيبهم زي ما هم. خش على فيتشر eligibility. اول وحدة ستاندرد فيتشر دي نازلة هي مفعلة جاهزة. تاني حاجة intermediate فيتشرز دي اللي هي يخليك تنزل فيديوهات اكتر من 15 دقيقة على القناة بتاعتك، وده تعملها ندوس على السهم ده فيقول لك اكد verify phone number، اتأكد التليفون بتاعك عشان هتدوس verify phone number عشان تأكد الموبايل، رقم الموبايل بتاعك او الموبايل بتاعك اللي ربطه بحساب الجيميل او اللي هتربطه بالقناة عشان يتيح لك الفيديوهات اللي اكتر من 15 دقيقة على القناة بتاعتك. وكاستم ثامبنيلز ولايف ستريمينج، الثلاث خاصيات دول هيتيحهم لك لما تأكد التليفون نمبر بتاعك. هدوس verify phone number هيفتح لي الصفحة دي. هختار طبعا رقم التليفون، هدوس get code فيبعت لي كود على الاس ام اس بتاعي ادخله، وبكده اكدت التليفون بتاعي. انا طبعا مش عارف اعملها لان انا بصور بالتليفون. الادفانسد فيتشرز دي بتتاح بعد فتره، هو بيتاحها لك مع نفسه، ودي بتتاح هو بيتاح لك اليوتيوب بعد فتره من شغلك على القناه مع الاستمراريه بتاعتك. هي بتتاح الادفانسد فيتشرز مع نفسها، وهي مش مهمه قوي ليك في الاول، ان هو بيقول لك مثلا تعمل ستريم او تعمل لايف كل يوم او تعمل ابلود كل يوم. دي يعني مش مهمة ليك الاول، احنا بس نعرف نظبط نعمل فيديو اسبوعي يبقى حلو خالص. هو طبعا كل ما تكتر او يعني فيديوهاتك تكتر، سواء 2 في الاسبوع اكتر كل يوم انت وامكانياتك. بعد كده اختار ابلود ديفولت. دي الابلود ديفولت دي لو عايز احط حاجة في كل فيديو تظهر، يعني مثلا انا عندي لينكات حاببها تظهر في الديسكريبشن كل مرة، فاروح كاتبها هنا في الديسكريبشن، احطه مثلا كده اهو. طبعا بعد ما نخلص لازم ندوس سيف على اي اعدادات في دول نخلصها، ندوس سيف لازم عشان حفظنا كل الاعدادات. لو عايز مثلا حاجة تميز العناوين بتاعه الفيديوهات بتاعتي، كورة مثلا او شكل معين او كلمة معينة عايزها تظهر في كل الفيديوهات، فاحطها في الابلود ديفولت في التايتل. هنا مثلا هكتب فاهم ايوب، انا عايز اسمي يظهر في كل فيديو انا بنزله، اي فيديو بنزله يظهر فيه. وعايز اللينك بتاع البورتفوليو بتاعي يظهر في كل وصف فيديو انا بنزله، فهنا هحطهم هنا واسيبهم، بدل ما انا كل ما انزل ارفع فيديو او اعمل ابلود الفيديو اكتبهم، لا يبقى مكتوبين وجاهزين، انا ما اضطرش اكتبهم كل مره. الفيزابيليتي بتاعتي او الفيديو بتاعي كل ما ينزل ايه، ينزل برايفت ولا انليستد ولا بابليك؟ انا هخليه طبعا بابليك. هنا في التاج بتاع الفيديو كل فيديو بيبقى ليه هاشتاجات خاصه بيه، فمثلا في مثلا هكتب اسمي هاشتاج من ضمن الهاشتاجات او اسم القناه ده عايزه يظهر في كل فيديو او يتحط في كل فيديو، بدل ما انا اكتبها كل فيديو برفعه برضو تبقى مكتوبه وجاهزه، اول ما اعمل ابلود الاقيهم موجودين بدل ما انا كل مره اعملهم مانوال. كده دول الهاشتاجين دول هيفضلوا موجودين معايا. الاعدادات اللي انا عملتها
ابلود ديفولت دي هتفضل ظاهره معايا في اي فيديو انا بعمل له ابلود. هخش على ادفانسد سيتنج، وهنا بقول لك الترخيص او الليسنز ستاندرد يوتيوب ليسنز، ان هي ترخيص على اليوتيوب ما نزلتش في حته قبل كده، اللي هو الفيديو اللي انا هرفعه ده ان هو ما نزلش في اي حته قبل كده، ده اول مره ينزل وبينزلش غير على اليوتيوب بس. الكاتيجوري، فاختار الكاتيجوري بتاعي، انا بنزل فيديوهات تعليميه فاختاره education، فاختار فيديو لانجويج، هختارها مثلا هختار Arabic عشان الفيديوهات بتاعتي بتبقى باللغه العربيه. هختار برضو title and description language، برضو انا هكتبهم تقريبا في الغالب بيبقى مكتوب بالعربي فاكتبهم برضو عربي، فاختارهم عربي. هنا كابشن سيرتيفيكيشن او ترخيص الكابشن بتاعي، اللي انا التايتل اللي بيظهر او الكلام اللي انا بقوله بيظهر، طبعا هخليه نون لان انا مش واخده من حد، انا اللي عامله. هنا الكومنتس هعطيلك 4 اختيارات في الكومنت او في التعليقات اللي هتظهر على الفيديوهات. allow all comments، اي تعليق متاح او اي تعليق بيتكتب ويظهر على طول على الفيديو. تاني واحد ان هو يحجب لك الحاجات اللي فيها كلمات مسيئة. تالت واحد يحجب لك كل اي تعليق انت بتنزله يحجبه لك، او اي تعليق بينزل على الفيديو يحجبه لك لغاية ما انت تراجعه. disable comment، انت هتقفل الكومنتس خالص، محدش يعرف يعلق على الفيديو ده. انا هختار تاني واحدة واخليه يعني اللي فيه كلمات مسيئة او ممكن يبقى فيها كلمات سيئة يحجبها لي لحد ما انا راجعها. هروح بعد كده على سيكشن البرميشن، وهنا لو عايز تدعي حد او عايز تضيف معاك حد يدير لك القناة او يرفع لك فيديوهات مثلا على حسب. هقول مثلا انفايت، هحط اليوزر نيم بتاعه واختار الاكسس اللي انا عايز اديها له. طبعا مانجر هيبقى مدير زيه زيك يعمل اي حاجه في القناه. هو بيقول لك مانجر can view everything, manage permission, go live and create, edit and delete content. يعني ممكن من حقه انه يدير اي حاجه في القناه، ممكن يعملها، ممكن يمسح، ممكن يضيف. الاديتور ممكن can view everything, go live and create and edit content, can't manage permission or delete content. ده يقدر يعمل كل الحاجات بتاعت المانجر ما عدا المسح، ما يعرفش يمسح او يعرفش يغير حاجة في الاعدادات. editor limited, same permissions as editor but can't view revenue data، ان هو ما يقدرش يشوف انت بتحصل على قد ايه او ربحك من اليوتيوب، ما يقدرش يشوف. subtitle editor can add, edit and remove subtitles, can't view anything else. كل اللي هو متاح ليه ان هو يحط subtitle للفيديو او يشيله، بس ده كل الفكرة، او يعدل عليه، ما يقدرش يعمل اي حاجة تانية في القناة. viewer can view everything, can create, edit or delete anything. يعني هو يشوف بس متفرج، كأنه متفرج بس انت داعيه ان هو يشوف على القناة. viewer limited, same permissions as a viewer but can view revenue data. viewer بيشوف كل حاجة، حتى الدخل اللي بيدخل لك بيقدر يشوفه، لكن viewer limited مش بيقدر يشوف الدخل. ده لو عايز تضيف حد معاك في القناة يساعدك فيه. اختار بعد كده الكوميونتي، برضو لو عايز تضيف له مودريتور يرد او يتعامل هو مع الناس. ابروف يوزرز، لو انت عايز تضيف ناس معينة اللي هي تتكلم معاك في الكوميونتي بتاعك. هيدن يوزرز، لو انت عايز تخفي ناس مش عايزها ترد عليها او مش عايزها تظهر في الكوميونتي اصلا. حدود لللايف بتاعك، لو فعلتها all channel can redirect to my content، يعني ممكن قنوات تانية ترد عليك في البث بتاعك او تشارك معاك في البث بتاعك. هتختار مثلا specific channel هو كان redirect to my content، اللي هو قنوات معينة اللي تقدر ترد عليك، او مش اي حد يرد عليك، دي قنوات معينة بالتحديد هي اللي تقدر تخصصها وترد عليك هي. بلوك ووردز، لو عايز كلمات مسيئة اللي قلنا عليها، لا دي لو اي كلمة مثلا كتبتها شتيمة مثلا او اي كلمة مسيئة او كلمة خارجة، بيحجب لك الكومنتس اللي بيظهر فيه الكلمة دي لحد ما انت تراجعه. هو طبعا في كلمات واخدها باي ديفولت عنده موجودة، بس انت ممكن تضيف كلمات تاني مسيئة لو مش حابب انها تظهر، يعني لو حابب ان هي يحجب لك الكلمات دي اول ما تظهر في كومنتس مثلا. بلوك لينك، ان محدش يقدر يحط لينكات جوه الكومنتس بتاعتك، هي يفضل انك تفعلها لان البلوك لينك حلوة ان محدش يقدر يحط لينكات في الكومنتس على الفيديوهات بتاعتك.
اختار بعد كده الديفولت. هنا زي ما عملناهم بدري اللي هو الكومنتس اون يور تشانل، اللي هي تاني اختيار ان احنا نحجب الحاجات المسيئة لحد ما احنا نراجعها ونأكد عليها. برضو مسج ان يور لايف شات، دي تقدر تحجب الرسائل المسيئة، تقدر تحجب الرسائل المسيئة اثناء تصوير البث المباشر بتاعك لحد ما انت تراجعها وتأكد عليها برضو. بس كده agreements او الموافقات كده ما فيهاش حاجة، هي فاضية. هختار بعد كده سيف عشان احفظ الاعدادات اللي انا عملتها الجديدة. والى هنا عزيزي المشاهد لقد انتهت جرعة دوبامين التعلم الى هذا اليوم. انتظركم في جرعة اخرى، الى اللقاء.